السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي كي دايرين؟ الامور بخير، الصحة بخير، نتمنى من الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. بغيتكم تشوفوا الفرق بين السجين التائب والسجين اللي تيدعي التوبه. اللي نديروا واحد المقارنه. اول حاجة غنحطوا با ميلود، تحياتي لك با ميلود، نحطوه في كفه ياك، ونحطوا دوك الناس اللي تيبغاو يتكلاشاو مع السلاويين، نحطوهم في كفه، مع احتراماتي الناس اللي تيهضروا مؤدبين، اللي تيبغاو يتكلاشاو مع السلاويين نحطوا با ميلود، فهمتيني؟ من خلال الهضرة شنو تيقول؟ تيقول الله يهديك، الله يهديك اولدي، حنا راه حنا دوزنا، ما تيبغيش يجرح بنادم بكلمات نبيه. تحياتي لك با ميلود، والله العظيم الا تحياتي لك، تهضر بواحد الاسلوب صراحة الله، باسلوب ديال نعمه الرجوله. تتلقى انسان باش تكلاشيه كيف ما حنا نهار شي واحد تيهضر شي هضره باسله تنكلاشيو، كنمشي بتخسر الهضرة، تنكلاشيو بطريقة ديال العقل، فهمتيني؟ لان راه بالمعنى راه تيفهم اي واحد. وانما الا شتي با ميلود كيفاش تيهضر، وشتي مثال، نعطيك مثال كروكس، نعطيك انا كروكس، قارنوه مقارنة ما بين با ميلود وما بين كروكس. امين طومبو، شا امين طومبو، نديرها امين طومبو، شو الهضرة ديالو كي دايرة؟ الهضرة ديالو زوينة، تيعرف يهضر، ما كاين اخوتي اسمحوا لي، الله يرحم الوالدين، الله يحفظكم، الله يخليكم مهمتكم، الله يخليكم. با ميلود حتى هو كذلك تيهضر صراحة الله عجبني. انا في واحد الفيديو كنهضر مع شاقي في الشينوي، قال لي صيفطتي لي commentaire، قلت لي جيت تاكل وتشرب تيبان والديك. تحياتي لك با ميلود. حنا راه شاقي في الشينوي، راه حنا ما بغينا لا كلاشات، ما بغينا حتى شي حاجة، لان شفنا داك الوليد عندك، شفنا الاسرة ديالك، فهمتي؟ ما نقدروش حنا نقول لك شي حاجة، لان عندك ملائكة في الدار، الوليد تبارك الله عندك زوين اللي يخليه لك، فهمتيني؟ ما يمكنش حنا نوصلوا معاك لشي اسلوب خايب، وانما حاول ما امكن انك تطلب واحد الاعتذار. حنا شوف كي كبرنا، طلب واحد الاعتذار من الناس اللي خرجتي بفيديوهات، واش على اساس باش فهمتي، اساس باش تطلع les vues ولا اساس شوف شنو، لان الناس اللي تعرفوك راه تيقولوا زعما راه ما عندكش مع هذا الشيء انت، فهمتي؟ باش تكلاشي بنادم لا، ما راه تيعاودوا عليك الدراري، تيعاودوا عليك كازاوا، هضرت معاهم تيعاودوا عليك بانك انسان ظريف صراحة الله. ماشي غندخل معاك انا في داك المحتوى السجون ونبقى نقول لك كذا، ما نقول لك حتى شي حاجة. انا شفت الوليد ديالك اللي حتي في المنتدى، وشفت البنت ديالك الله يخليها لك، خصوصا شفت الوليد اخي تبارك الله، الله يحجبو، شفتو غزال تبارك الله صراحة الله. ما يمكنش نبقاو نتعاطاو، حنا عندنا وليداتنا، فهمتيني؟ ولكن الكلمة اللي قلتي لبا ميلود، حيت با ميلود راه عنده عنيشان، فهمتيني؟ عنده عنيشان، هذوك راه ولادو كبر منا، فهمتيني؟ تحياتي للجميع. وانما با ميلود راه ما تيهضرش، راه تيهضر بصدق، راه ما عنده لا مع كذوب، ما عنده لا مع تخرشيش، شو راه عنده مشكل ديال البقعة وملهي في المشاغل ديالو وفي رزقو، فهمتيني؟ وبخيرو تبارك الله. راه حنا تنعرفوا با ميلود منذ الطفولة، راه حنا تنعرفوه عز المعرفة، فهمتيني؟ حاول ما امكن انك تطلب، شوف كيفاش هو، شوف ال clash ديالو كيفاش داير، واخا راه دوز la centrale، دوز حباسات ديال بصح، وشي عاود قصص واقعية، ولكن شنو قال لك؟ قال لك الله يهديك، قال لك الله يهديك اولدي، قال لك الله يهديك، كيف؟ فهمتي؟ راه الاستحياء راه ماشي من الرجال. تنتمناو من الله انه يوصلك هذا الفيديو هذا، فهمتيني؟ يوصلك هذا الفيديو وصفي الخواطر وصفي القلوب، وخرج بشي فيديو يكون زوين، فهمتيني؟ كما انا خرجت في فيديو زوين، راه من شي من الرجال هو انك تهضر مؤدب، ما راه ساهل كلاشيك تكلاشيني، هذيك هي اسهل حاجة. ولكن لا، الجمهور والدراري الصغار يبقاو يتاسبيراو، انت تكلاشيني وانا نكلاشيك، فهمتيني؟ انت تقول وانا نقول اللي كاينه واللي ما كايناش، وبقاو غاديين في داك التيار، لا، فهمتيني؟ انا. بوميلود شنو قال لك؟ درتي لي داك commentaire، اجي تبقى تاكل وتشرب، تيبان والديك. لا، هذاك راه الدار الكبيره، فهمتيني، وبمثابه الوالد ديالنا. نتمنى من الله انك تخرج شي فيديو، فهمتي، وتصلح القلوب لا مع امين طومبو. انا مسامح لك، انا ماشي مشكل، انا حيت كان عندي وجهه نظر، اختلاف بيني وبينك. انت هضرتي على اللي ضاربين وجههم، علاش ضاربين وجههم؟ كان بيني وبينك واحد الاختلاف في وجهه النظر، ماشي انك عدويه. لا والله ما عدويه، بالله كنتي عدويه ما نقولش لك الله يخليك وليداتك وداك الشيء، لا بالعكس، انا مجرد محتوى تنتناقشوا فيه، انت عندك وجهه نظر، انا عندي وجهه نظر، فهمتيني. يعني حاول ما امكن. راك سمعتي امين طومبو قال لك تحية ولد كازا، قال لك كذا، يعني كبرت انت وخرج بشي فيديو هضر معاك منيه، قال لك راه غنلقى الا بغيت ندخل الصلح بين امين طومبو وبين الشينوي، راه امين طومبو بالزربه غيتصنت. ولكن اخي الشينوي صافي انت العفة من الرجال، فهمتي، راه حنا بحال كازا، بحال سلا، بحال حنا ماشي جمهوريه، حنا راه الملكيه، عاش الملك محمد السادس، يعني حنا خوت. حاول تخرج بشي فيديو تصفي فيه الخواطر، وتحية لكم كاملين. شوف هذا راه ماشي clash، هذا عطيتك وجهه النظر ديالي، عندك انت تهضر بواحد العقل تبارك الله، يعني ما فيها باس الا كبرتي، فهمتي، ويكون عندك اللوفو مزيان وتخرج بواحد الفيديو تقول خوتي عادية، انا راه تنطلب المسامحة الا كنت غلطت في واحد وجهه النظر، عادية، راه ماشي من الرجال، راه نقولوا لا راه اعتذر. كيفاش اعتذر؟ ماشي من الرجال انك اعتذرتي، كانت عندك وجهه نظر على الناس تضرب وجههم، راه جاوبك خالي النور تحياتي ليه، جاوبوك الرجال، ونتمنى من الله ما يوصلك الفيديو هذا، فهمتيني. وصافي راه الهضرة قال لك الفم اللي يقول الزمر يقول التمر. وتحياتي لكم كاملين، ونتمنى من الله يوصلك هذا الفيديو. هذا راه ماشي clash، بالعكس هذا للتوعية، وباش الناس ما ياخذوش علينا الفكرة خايبة، فهمتيني. راه حنا ولاد الناس ماشي، فهمتيني، انت راه عندك وليداتك، وحاول ما امكن بانك تخرج في شي فيديو طيب فيه القلوب كيف ما تيقولوا. تحياتي لكم.